السياسة المغربية الإفريقية هذه سياسة منذ قرون، سياسة يعني أخوية، سياسة الجوار، سياسة الاقتصاد، سميها كما بغيتي. قديم، علاقات قديمة جدا ما بين دول الساحل وبعض الدول في الشرق الافريقي وفي القارة الافريقية، بزاف دول افريقيا، وبالاخص غرب افريقيا، ويسمى دول يعني الصحراء، جنوب الصحراء. هذه علاقات تاريخية مع المغرب، وسواء كل كيربط هذا الشيء لا بمشكل الصحراء لا مشكل الصحراء، بالعكس المغرب عنده علاقات ديالو، العمق ديالو الافريقي، العمق ديالو الاستراتيجي الافريقي راه غيبقى دائما وخصو يبقى. يعني باش كتشوفوا، راه كتشوفوا بعض الاعداء ديال المغرب بغاو يقطعوا هاد الربط اللي كاين ما بين المغرب وبين اصدقاء ديالو في افريقيا. راه انت ملي كيجيو عندك مستثمرين اجانب، لا الصين لا الامريكان الاوروبيين، ملي كيجيو عندنا ماشي كيجيو عندك فقط من اجل انك قريب لاوروبا، لا، لانك افريقي، لانك في افريقيا، لانك عندك علاقات جيدة مع اغلب دول افريقيا. هذاك المنتوج ديالهم اللي غيصنعوه هنا غيبقى واحد النسبة غتبقى في المغرب، واحد النسبة غتصدر لاوروبا، واحد النسبة غتصدر لامريكا، ولكن كيعتمدوا هما بغاو كذلك يبيعوا لافريقيا عن طريق ماذا؟ عن طريق المغرب اللي اصلا هو يعني كيتصنع فيه داك المنتج. مثلا راه عندك يعني الربط ديالك يعني البري مع، عندك الربط ديال البري مع الموريتان، ما تنساش، وهذا الشيء كيتجدد دائما، هذا الربط، هذا المعبر ديال الكركرات مع الموريتان دائما كيتجدد ودائما فيه تغييرات جديدة. كاين الربط البحري مع معظم موانئ المغرب مع موانئ افريقيا، السنغال، الموريتان، خلاص بزاف ديال الدول الافريقية عندنا بها علاقات، خصوصا مع السنغال. يعني الربط البحري، وخصوصا واحد الربط، واحد داروا واحد مؤخرا تقريبا واحد 3 شهور ولا 4 شهور، داروا واحد طلقوا واحد الخط بحري ما بين السنغال واكادير. هادشي كله كيجيب استثمارات اجنبية باش كتكون البيع، كتكون الرواج. كذلك ما نساوش بان دول افريقيا كثيرة كتصدر المنتجات ديالها عن طريق الموانئ المغربية، كتجي كدوز كتطلع من تحت افريقيا لتحت، وكتطلع للسنغال موريتان، وكتطلع عندنا وكتصدر عن طريق يعني موانئ ديال المغرب، طنجه، وكذلك طنجه متوسط والدار البيضاء. وحاليا يعني مستقبلا 2028 2029 غيكون ميناء الداخل الاطلسي كذلك تا هو واجد. وميناء الداخل الاطلسي والاهميه ديالو الاستراتيجية، ودوك الدول ديال الساحل من فيها مالي، النيجر، بوركينا فاسو، تشاد، غيدوزو غيوليو يبيعوا داكشي ديالهم من الداخلة، من البحر ديال الداخلة الاطلسي. وكذلك.